السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في العروض الخاصة ببيم. هذا العرض هذا خاص بيوم الثلاثاء 11 يوليوز 2023. كيف تتشاهدوا معايا كاين مجموعة ديال مواد التنظيف بالأثمنة ديالها. كنتمنى تكونوا لقيتوا المنتوجات اللي كتقلبوا عليهم. هنا الماء ديال جافيل 5 يطرو ب20 درهم، وكاين كذلك هاد جل منظف للمرحاض الثمن ديالو 19 درهم. كاين كذلك هاد المجموعة ديال التنظيف اللي الثمن ديالها 24 درهم، مجموعة كاملة ب24 درهم. وكاين كذلك اريال خاص بماكينة التصبين الثمن ديالو 100 درهم. كاين تقريبا 3 يطرو وربع هنا في هاد القنينة هادي. كذلك كاين هاد المجموعة حتى هي الثمن ديالها 24 درهم. كاين اريال مسحوق ديال الغسالة حتى هو الثمن ديالو 150 درهم. كاين 7 كيلو اونص. وهادو هما المنتوجات اللي خاصين بهذا الاسبوع هذا.